السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضر مع كل شخص كيفكر يهاجر لكندا او الكيبيك خصوصا، سواء باقي في بلادو او دابا عايش هنا وكيقلب على الاستقرار القانوني. قبل ما نبدا غادي نقول لكم جمله اساسيه كنطلب منكم تحتفظوا بها في بالكم طيله هذا الفيديو. الهجره ماشي وصفه جاهزه، الهجره مسار شخصي وكل مسار كيختلف من واحد لاخر. يمكن اننا نسمعوا تجارب، نصائح، اراء، ولكن النتيجه النهائيه كتحدد على حسب الملف الشخصي ديال كل واحد فيكم، اختياراتكم وظروفكم الحياتيه. بزاف الناس كيدخلوا مجموعات الهجره في تيك توك، في تيليجرام، فيسبوك ولا يوتيوب وكيقراو تجارب مختلفه. واحد كيقول لك انا صافي خديت البي اس تي بي بسهوله، واحد اخر كيكتب انا خدمت 3 سنين وما عطاوني والو، ثالث اخر كيقول لك انا مشيت غير بالدراسه ومن بعد خداو لي الملف للار بي. هنا كيوقع الخلط وكنبداو نسولو ريوسنا علاش هو نجح وانا لا، واش الطريقه ديالو سهل، واش انا درت شي خطا. ولكن خاصنا نوقفوا ونفهموا مزيان ان نفس العنوان ماشي هو نفس القصه. شخصين يقدروا يكونوا نفس المهنه، نفس اللغه، نفس السن، نفس عدد السنين في التجربه، ومع ذلك الاول يقدر يكون مؤهل للبرنامج ديال بي اس تي بي والثاني لا. علاش؟ لان الملف ماشي غير شروط عامه بل يحتوي على معايير دقيقه بحالاش مستوى اللغه الحقيقي TCF TEF EELTS، هل المهنة مطلوبة في كيبيك أو لا، مدة التجربة المهنية وكيفاش موثقة، العقود السابقة، تصاريح الضريبية، الحالة العائلية، أطفال، الشريك، واش سبق اشتغل في كندا من قبل. إذا الرسالة هنا واضحة، سمع التجارب خذ منها فكرة ولكن ما تبنيش عليها القرارات ديالك. كاين واحد النقاش كبير دابا في كيبيك خصوصا حول العمال المؤقتين، إلغاء أو تجميد لو باك وشروط البي اس تي كيو وتوجه الحكومه نحو العمال المؤهلين اكاديميا ولغويا. الحقيقه اللي خاصنا نفهموها قوانين الهجره في كندا كتبدل باستمرار. السنوات الاخيره شفنا تغييرات كثيره، تغييرات في معايير سوق الشغل، نقص اليد العامله في بعض القطاعات وارتفاع المنافسه في بعض الاخر، ضغط سياسي واعلامي، ملفات كتعطل لاسباب اداريه، مطالب جماعيه بفتح برامج انتقاليه. كاين كذلك رأي منتشر أن عدد الناس جاوا بعمل مؤقت فقط كطريق غير مباشر للبيك. واش هاد الشيء صحيح؟ نقدر نقول لكم كاين في بعض الحالات ولكن ماشي صحيح في حالات أخرى. الحقيقة اللي جات ما بين جوج هي أن كاين ناس كتستحق طريق واضح نحو لا ريزيدونس بيرمانونت وناس أخرى اللي الملفات ديالها مازال ما كتأهلهاش. ولكن رغم هاد الشيء مهم أننا نتذكروا الجمعيات، النقابات، الطلبة، الجامعات كيناضلوا اليوم باش يكون انتقال عادل. كاين مظاهرات وضغط سياسي، نقاش مازال مفتوح، وبالتالي ما خاصناش نقولوا انها سدات او لا تحلت نهائيا. الهجره قرار سياسي كيتحرك حسب المرحله. هنا الخطوات اللي فعلا كتعاون اي شخص يكون منظم ومستعد. خاصك تجاوب على راسك، سن واش كيأهلك، شحال عندك تجربه، مستوى ديال اللغه، الشهاده الرسميه، الشهادات والدبلومات اللي تقدر تعدلهم، المهنه في واقع سوق الشغل في كيبيك. جواب على هاد الاسئله كيفيتي لك ضياع الوقت. من بعد جمع الوثائق قبل ما تسول على البرنامج، حضر عقود العمل، شهادات الخبره، البيانات ديال لا سينيس سلامو الا كنتي مازال في المغرب، شهادات دراسيه، بيان النقط، الترجمه المعتمده للوثائق، اختبار اللغه. وماشي ضروري كل مره محامي، ولكن على الاقل شوف ان كونسلطان ديميغراسيون. كاينين دي زورغانيزم داد اون ايميغراسيون الا كنتي في كيبيك وفي كندا، كاين دي كلينيك جوريديك اوفر، كاين دي اسوسياسيون داد او ترافايور ميغران. دونك استقرار ممكن يجي بعده طرق مختلفه. كاين لو بي اس تي كيو، كاين لونطري اكسبريس، كاين الباريناج فاميليال، المهم هذه اللي بغى يدبر على راسو اونتر بارونتيز، كاين لي زيتود بيرمي دو ترافاي بوست ديبلوم، موبيليتي فرانكوفون اللي كنصح بها بزاف الناس، وكاين بزاف ديال لي بروغرام بروفانسيو اخرى خارج كيبيك. وحتى لو احتاجيتي ترجع لبلادك راه ماشي النهايه، عندك تجربه كنديه، عندك فهم لثقافه العمل، تقدر من جديد من خارج كندا تحسن الظروف ديالك باش ترجع. المهم نعاود نلخص لكم اهم رسائل اليوم. الهجره مسار شخصي ماشي مقارنه جماعيه، تجارب تسمع ولكن لا تستنسخ، القوانين كتبدل وممكن ترجع حلول انتقاليه، جميع الوثائق والاستعداد اهم من الانتظار السلبي. حتى ولو تغيير الطريق، الهدف يمكن يتوصل بطريقه اخرى. الا حسيتي بهذا الفيديو عطاك وضوح اكثر، دير لي جيم وشاركوا مع الناس اللي محتاجين هذا النوع من المرافقه. ولا بغيتوا فيديوهات مفصله بيستيكيون تري اكسبريس دراسه في كيبيك، اخطاء تقتل ملف الهجره، كتبوا لي في التعليقات. شكرا بزاف على المتابعه، نخليكم على خير والى الفيديو القادم ان شاء الله. الى اللقاء.